السلام عليكم اخوان، كيف العادة فيديو جديد مع معاملات عقارية بالمغرب. تحياتي لكم الناس الاخوان، واخا غبرنا عليكم كنقلبوا لكم على الهمزة ولكن مازال ما كتبش. اليوم عيطنا واحد المقاول، تحياتي ليه، معروف في قنيطره الله يسخر ليه، عنده شقق كاينه فالفلوري، المساحة ديالهم كتبدا ما بين 88 حتى 140 متر، وبالنسبة للثمن سيادنا كيبدا من 9000 درهم حتى ل 10000 درهم وقابله للنقاش. يعني les appartements اللي كيشوفوا على الشارع 10000 درهم المتر، واللي كيشوفوا la cour 9000 درهم المتر، نقدو نحيدو شي حاجة قليله. اليوم كنتواجدوا في الفلوري، قريبه لجميع المرافق العمومية، كلشي حداك. العمارة مازال في ال finition، ما بقالهاش بزاف، غتكون واجدة ان شاء الله. عندك الكراج هنا سيدي، غادي دخلت العمارة. اللي بغى يجي réserver مرحبا. عندك الباب ديال البيروات بوحدو والباب ديال العمارة بوحدو، يعني l'ascenseur باقي ما ركبوش، انطلو غير في الدروج. هذيك دوبليكس، وكاين تا دوبليكس. هاد العمارة هادي كاينة في فلوري، قريبة للصيدلية عبد الرحمن الناصر. عندك l'ascenseur ها هو فينا هو. بالنسبة لهاد الشقة هادي كتشوف على الشارع، بالنسبة للثمن ديالها 10000 درهم المتر، المساحة كتبدا من 88. الشقق مشمشين. تحية كبيرة للحرايفية. يعني مازال الشقق في ال finition. La cuisine équipée تا هي كتشوف على الشارع مشمشة. عندها بالكون هنا. عندك salle de bain، salle de bain كاينه جوج، وحده بيت نعاس وحده على برا. تا هو كيشوف الشارع. chambre الثاني، وهذا chambre الثاني بالبالكون ديالو وبالحمام ديالو. بلاكار، عندك الحمام هنا. يعني اللي بغى يجي ي réserver مرحبا. هاد الشقة هادي كبيرة، المساحة ديالها كتعدى ما بين 120 حتى 130. عندي على deux façades، عندها الشارع وعندها la cour. Les chambres، فيها trois chambres وصالون، séjour، حمامات. يعني هاد الشقق هادو كاينه في قنيطره بالضبط، فاي فلوري، قريبه من pharmacien ديال عبد الرحمن الناصر، قريبه لجميع المرافق العموميه، كلشي حداك. بالنسبة للمساحه كتبدا من 88 حتى ل 140 الفوق. الثمن اللي على الشارع 10,000 درهم، واللي كيشوفوا la cour 9000 درهم، والثمن قابل للنقاش، شي حاجة قليله ماشي بزاف. تحياتي لكم اخوان، وديما الجديد هاد معاملات عقارية بالمغرب. الهاتف 06 21 98 30 96، 06 11 38 77 65. اي تساؤل، اي استفسار، مرحبا بكم عند معاملات عقارية بالمغرب. وقريب ان شاء الله نحط لكم منزل كاينه في قنيطره، قريب شارع محمد الخامس، باب فاس، تجاري الهمزة يا مولاي. ما بقى والو، ان شاء الله غادي نحطو يا اما اليوم بالليل يتحط الفيديو، اما غدا ان شاء الله. وتحياتي لكم اخوان.